النهارده هقولك على كام تركية تطلع معاكي البطاطس البوريه كريمي كده زي ما انت شايفاه في الفيديو، وطعمها خطير، طعمها احلى من المطاعم كتير، وكل مكوناتها عندك في البيت. نبدأ ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هبدأ أجيب كمية البطاطس اللي أنا عايزة استخدمها وأقشرها واشطفها كويس قوي واحطها في بولة في مية. هبدأ بقى ان انا اقطع البطاطس بتاعتي مكعبات عشان اسلقها. هخلص كل الكمية اللي معايا واشطفها لتاني مرة. هجيب بقى الحلة بتاعتي وانزل بكمية البطاطس اللي انا محتاجاها، وعندي مية سخنة هغطي يا دوبك البطاطس. هضيف كمان معلقة ملح صغيرة وهرفعها بقى على نار هادية لغاية ما البطاطس بتاعتي تستوي. انا البطاطس بتاعتي استوت وسبتها في المصفى تتصفى. هجيب بقى الكبة بتاعتي. انا هنا مش هستخدم ولا هرسة البطاطس ولا كوباية ولا شوكة، انت ممكن تستخدمي اي حاجة من دول لو ما عندكيش كبة، بس انا هستخدم الكبة. ليه؟ الكبة بتخلي لك البطاطس ناعمة كده وبتهرسها لك كويس قوي، وده اللي احنا عايزينه في الوصفة بتاعتنا النهاردة. هحاول كده بالسباتلي او المعلقة انزل البطاطس اللي على الجناب عشان كلها تاخد نفس الهرس. هجيب بقى كوباية لبن وهبدأ انزل بيها تدريجيا كده. انا كده اتأكدت ان البطاطس بتاعتي كلها اتهرست. هنزل بقى بالتوابل بتاعتي: ملح وفلفل اسمر، شطة اختياري، بابريكا. هجيب بقى مكعب زبدة بس يكون كبير شوية بدرجة حرارة المطبخ، وبرضه هنزله معايا في البطاطس وهضربهم بقى ضربتين تلاتة كمان. الطريقة دي من احلى الطرق اللي هتخلي لك البطاطس البوريه بتاعتك قوامها كريمي كده زي ما انت شايفة دلوقتي. خلصناها وضربناها في الكب. هنبدأ ننزل بيها في الطاسة بتاعتنا او بالحلة بتاعتنا. انا حسيتها اللي هي تقيلة شوية، حبيت ان انا اخففها بشوية لبن، بس ايدي مستمرة معايا في التقليب. وبرضه هزود مكعب زبدة. الحاجات دي ملهاش مقدار، انتي بعينك بتشوفي البطاطس اذا كانت محتاجة تتخفف شوية بشوية لبن او القوام بتاعها كده زي ما انتي عايزة. اخر حاجة هنزل بيها وممكن تستغني عنها شوية موتزاريلا، بيديها مطة حلوة قوي وبتديها طعم حلو قوي. ايدي مستمرة في التقليب لغاية ما الموتزاريلا بتاعتي تسيح. هبدأ بقى ان انا ارفعها على طول من على النار. اول ما الموتزاريلا بتاعتي تسيح هرفعها على طول من على النار. طعمها حلو قوي ومغذية وهتعجب ولادك، جربيها ان شاء الله تعجبك. انا كده رفعتها على طول من على النار وبدأت ان انا اغرفها في طبق التقديم، وحبيت ان انا احط عليها حتة زبدة من فوق كده بتدي شكل حلو قوي. طعمها خطير والقوام بتاعها كان كريمي. ان شاء الله جربوها وتعجبكم. ولو عجبك الفيديو متنسينيش في اللايك والشير، وصلي على الرسول في الكومنتات، وربنا يحسن ما بين ايديكم.